باللهو نشوانا فتوقف ماريا فتاة بيضاء جميلة حسنة القوام، مشهورة بين صديقاتها بالضحك والنكت، لكنها كانت تحمل صفة قبيحة لن أخبركم بها الآن. عاشت ماريا حياتها على لهو ومعاصي، تقضي الساعات الطويلة على سماعات الهاتف، ويناديها ربها إلى الصلاة فما تستجيب. تخرجت من الفصل الثالث الثانوي قبل 2 من الآن. كانت طموحاتها أريد أن أكون مغنية مشهورة ولا شيء آخر، ولكن لم تتحقق الأمنية. بين أروقة الجامعة في السنة الأولى كان لديها الكثير من الصديقات والأصدقاء، ثم بدأوا يقلون. كانت تستلذ بصنع المقالب فيهم وإيقاد الفتنة بينهم. مرة جعلت شابا يفسخ عقد الزواج مع امرأته التي كانت طالبة معهم بسبب النميمة التي جعلت تمشي بها بين الرجل وزوجته. ومرة تسببت في طرد زميلة لها من الامتحان عندما زعمت أنها كانت تغش، وذلك انتقاما منها لأنها نصحتها بالحجاب الشرعي. كم وكم قد أفسدت ماريا. وانتهت السنة الثانية من الجامعة لتسقط ماريا ضحية لعلاقة محرمة. كانت لا تبالي، لا شيء يردعها ولا شيء يخيفها، لكنه الله الجبار المنتقم. خرجت تلك الليلة، صدمتها سيارة في حادث مروع وحملت إلى المستشفى، ولم يعلم الأهل بها إلا في اليوم الثاني. جاءوها في غرفة العناية المركزة، لا تتحرك ولا تستطيع التكلم، الأجهزة والأنابيب تملأها. كانت أمها تحاول أن تقرأ عليها آيات من القرآن، فإذا سمعتها اضطربت واهتزت وتحركت في سريرها، فتخاف الأم وتوقف القراءة. أسبوع كامل وجاءت اللحظة الأخيرة. كان ملك الموت واقفا عند رأسها، لم يكن أحد من الممرضين أو الممرضات عندها. بدأت الروح تغرغر في حلقها، تمنت لو تصرخ بكل ما أوتيت من قوة: يا رب أرجعني إلى الدنيا لأعمل صالحا، يا رب أرجعني إلى الدنيا لأصلي، يا رب أرجعني إلى الدنيا لأتحجب الحجاب الشرعي، يا رب يا رب. وخرجت روحها وفارقت الحياة. تحدثني يا شباب إحدى الأخوات تقول لي: والله يا شيخ، قالت لي المرأة المغسلة التي غسلت ماريا، كان وجه ماريا أسودا لم يكن طبيعيا أبدا، لكن الفاجعة الكبرى التي أبكتني وأبكت تلك المرأة المغسلة أن الغائط كان يخرج من فم تلك الفتاة. تقول المغسلة: كلما نظفت فمها كلما عاد مرة أخرى ليمتلئ بتلك القاذورات السوداء، كنت أستغفر الله وأبكي وأدعو لها بالرحمة. والله لقد ربطت رأسها ولا يزال في فمها تلك الروائح الكريهة. وقد سألتني تلك المغسلة: هل كانت هذه الفتاة مشهورة بمعصية معينة؟ قلت لها: نعم، كانت تنم بين الفتيات وتوقع الفتنة بينهم بغيبة وكذب محرم.